الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا. في 10 أيام فقط وقعت أوكرانيا أكثر من 10 اتفاقيات عسكرية مع دول العالم، من فرنسا إلى ليتوانيا ومن السويد إلى بريطانيا. لكن الاتفاق الذي يغير قواعد اللعبة جاء من برلين. ستحصل كييف على 600 صاروخ دفاع جوي من طراز باتريوت، وربما الأهم إشارة أمريكية أولية للسماح لأوكرانيا بتصنيع هذه الصواريخ على أراضيها. في هذا الفيديو سنتحدث حول خريطة التحالفات العسكرية الجديدة التي تبنى حول أوكرانيا، ونتحدث حولها أكثر. بالأمس أعلن زيلينسكي توقيع عقد مع ألمانيا لتوريد 600 صاروخ دفاع جوي. هذه الصواريخ وفق المعلومات المتداولة هي ذخائر باتريوت التي بدأت برلين تصنيعها بترخيص أمريكي. والأهم من رقم الصواريخ نفسه هو ما كشفه زيلينسكي بعد لقائه الرئيس الأمريكي دونالد ترامب، حيث قال: حصلت أوكرانيا على إشارة إيجابية بخصوص إمكانية نقل ترخيص تصنيع هذه الصواريخ إليها مباشرة. ولفهم حجم الأزمة التي يحل هذا الاتفاق جزءا منها، فالطاقة الإنتاجية الحالية للولايات المتحدة يعني يقدر البعض أنها لا تتجاوز 700 صاروخ باتريوت سنويا لتلبية طلبات العالم كله، بين تستهلك أوكرانيا وحدها كميات ضخمة منها للتصدي للضربات الصاروخية الروسية التي تحصل كل فترة. لكن صفقة الصواريخ ليست سوى رأس جبل الجليد إن أمكن القول. في الأيام الماضية وقعت شركات أوكرانية اتفاقيات تصنيع مشترك مع شركاء من 6 دول مختلفة على الأقل. في ليتوانيا أعلنت إحدى الشركات الأوكرانية عن إنشاء خط تصنيع مسيرات مشتركة مع شركة RSI Europe، ضمن مبادرة تحمل اسم نبني مع أوكرانيا، مع إعطاء الأولوية في التوظيف للمواطنين الأوكرانيين. في فرنسا حصلت أوكرانيا على دفعتين من التعاون ضمن أحد البرامج، برنامج بري فرنسا، يعني بقيمة 20 مليون يورو لدعم الشركات الناشئة في مجال الصواريخ والمسيرات والدفاع الجوي، بالإضافة إلى اتفاق صناعي بين شركة يعني أوكرانية وشركة فرنسية لتصنيع المنظومة الأرضية المسيرة لا تسمى رافليك. وفي ألمانيا أعلن عن مشروع مشترك ضخم بين شركة كوانتوم سيستمز الألمانية وشركة تنكور الأوكرانية، حصل يعني على طلب من وزارة الدفاع الألمانية لتوريد 2000 منظومة أرضية مسيرة من طراز ترمت خلال 12 شهرا فقط، وهو يعني حسب البعض أكبر طلب معروف من نوعه في أوروبا حتى الآن. تخيلوا حجم هذه الأمور أحبائي. ولم تتوقف التعاونات عند التصنيع. في برلين أيضا وقع وزيرا الدفاع الأوكراني والألماني اتفاقا لتطوير مشترك لأنظمة دفاع جوي وصاروخي قادرة يعني على التصدي للصواريخ البالستية الروسية، بمشاركة 7 شركات دفاعية ألمانية مبدئيا، إلى جانب تمويل إضافي قدره 400 مليون دولار لشراء صواريخ الباتريوت. وفي إستونيا وقعت شركة فرونت لاين روبوتوكس الأوكرانية مذكرة تعاون مع ريم روبوتوكس الإستونية لتطوير أنظمة مضادة للمسيرات تدمج في المنصات الأرضية الروبوتية، مع نية التوسع لاحقا في أسواق الشرق الأوسط وجنوب آسيا. وفي السويد تبحث شركة تي اف اندستريز الأوكرانية مع شركة غاز السويدية من إنشاء مشروع مشترك لتطوير المركبات الأرضية المسيرة. وبالتوازي مع هذه الاتفاقيات الصناعية استمرت حزم الدعم المالي. فكما علمتم في أيام الماضية كان هناك حملات دعم، حيث يعني بريطانيا أعلنت عن حزمة ب 752 مليون جنيه استرليني تشمل 150 ألف مسيرة. وتولت أيضا قيادة بعثة الدعم الدولي لأوكرانيا. هولندا خصت 500 مليون يورو مع خطاب نوايا للتعاون التقني. وإضافة إلى ذلك، في ليفيف في أوكرانيا عقد تحالف إزالة الألغام اجتماعه 22 برئاسة ليتوانيا وأيسلندا، وكان هناك تمويل بقدره 95 مليون يورو. أما فيما يتعلق بالأمر، ما نراه ليس مجرد دعم عسكري عابر، بل إعادة هيكلة كاملة لصناعة الدفاع الأوكرانية، تتحول فيها كييف من طرف مستقبل المساعدات إلى شريك صناعي فعلي مع بعض الدول الأوروبية. والسؤال الذي يبقى مفتوحا:
هل ستحصل أوكرانيا فعلا على ترخيص تصنيع باتريوت؟ وماذا يعني ذلك لتوازن القوى في سماء أوروبا الشرقية؟ شاركوني رأيكم في التعليقات، ولا تنسوا الانضمام إلى القناة وتفعيل الجرس ومشاركة الفيديو ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.